السلام عليكم الاخوان. الطريقة ديال باش كنخدم، المهم هذا باقي غادي يتقطع هاد المرة هادي. المهم بالنسبة للحيط الاخوان، ديما كنوقف هادو هما الاولين، كنوقفهم غير بالصندوفير وكنعمر هاد شوية ديال البغلي، كيكون داكشي يجدي. اللهم بارك. من بعد الاخوان، المعلومة اللي بغيت نقول لكم هي ديال la plaque. دائما الاخوان قبل ما تصايبوا تبنيو ال potager غتسولوا على la plaque فين كاين بالضبط، باش تنقصوا ليه واحد شوية ديال الكياس، واحد شوية ديال الكياس، باش ملي تركب la plaque الا جاب لكم مول الدار مثلا ديك la plaque الغليظ، باش ما تكراطيش عاوتاني الكياس، حيت الطبلة رقيقه، حيت هذه دابا راه كتطلع رقيقه مع النيف ديالها والرخامه راكبه. هذا ال retombée كتخرج فيه غير واحد 4 سنتيم اللي كتخرج عندي في ال retombée، ولا 3 سنتيم ونص، داكشي اللي كيكون عندي في ال retombée. المهم باش يكون عندي فين يهبط la plaque هنا. واحد المعلومة اخرى الاخوان هي ديال هاد البلاصة هادي. من الاحسن الاخوان ديما خليو علي من هنا، علي من هنا، وقول لهم مول الدار باش يكون عارف باللي درتي ثقبه ديال هنا على اليمين تكون 20 على 20، حيت هذه دابا انا راه هذه غير زليجه اللي باقا هنا. ملي نحتاجها غادي نتقب بلامون بحال ما هكا، وها تقبه كاينه تما كبيرة وكيكون ساهل على مول الدار. مثلا ملي كيتركب la plaque fixe، كيتفيكسا la plaque بالسيليكون ديالو كلشي، كيكون ساهل عليه باش يبدل ال tuyau مثلا الا خسر ليه ولا مات ولا تقاب ولا تقطع ولا شي حاجه، بلا ما يقلع la plaque كامل، كيمكن ليه يركب ال tuyau غير من التحت بلا ما يعنكش راسو. وتحياتي لجميع الاخوان، الله يسهل للجميع، بارك الله عليكم، وهذا ما كان.